السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم الإخوة الأخوات الطلبة والطالبات في الفيديو الرابع ديال لاناليز دو فونكسيون دو بلوز فاريابل. في الفيديوهات الأولين حاولنا نديرو لي نورم لا ديستونس ليسباس ميتريك وشرحناهم واحد شوية، وآخر حاجة توقفنا عندها تقريبا هي لي نورم إيكيفالون. درنا واحد لا ديفينيسيون أبخي خرجنا دو غومارك. الغومارك الأولى كتقول لينا بأن n et n prime sont équivalents si seulement si n sur n prime et n prime sur n sont bornés. ولا درنا ديمونستراسيون ديال فايت يعني في الفيديو الفاي. n et n prime sont non équivalents si seulement si il existe une suite xn d'éléments de E tels que la suite n prime xn sur n xn de n appartenant à n ou bien أي وحدة فيهم هي هادي هي الأخرى، هي n دو xn هادي في الفوق هادي في التحت نو سوا با بورني. كي بحال لو كان هادي كي بحال هادي، إلا هادي كنستعملو لا سويت هادي كنشوفو غير لا نورم ديريكتومون. واضح؟ دونك دابا غندرسو واحد الليم، غنشوفو واحد الليم كتسمى اللازمة بالعربية، لو ليم كتسمى اللازمة. دونك اش كتقول لينا هاد لو ليم؟ كتقول لك على ان tous les normes dans un espace vectoriel E sur R dans un espace vectoriel normé E sur R ou bien ou E de dimension infinie est une application continue de E normé dont R value dont R value la valeur absolue. دونك كتقول لك على ان هاد لي نورم اللي كيمشيو من او فيغ نورمي فيغ ار فالور ابسولي سون ايكيفالون. البروف ديالها غنشوفو البروف. nous allons montrer que la norme est lipschitzienne. alors الا كان lipschitzienne alors راه est un norme est un application continue pardon. donc واحد لا غومارك très important راه فايت درتوها في الجبر 3 تقريبا في يعني لا بروبريتي اللي كت يعني لا بروبريتي اللي كتمنحها لينا لا باز ديال واحد ليسباس فيكتوريال. الا كانت عندنا واحد ليسباس فيكتوريال او دو باز او ان جوسكا او ان يعني او دو ديمونسيون فيني، الوغ راه كيلكو سوا اكس ابارتونون او يمكن لينا نكتبوه على شكل لا سوم ديال اي ايتيغالا ان حتى الان ديال اكس اي او اي. فوالا كلها الا كان عندنا soit E jusqu'à E une base de E de dimension infinie, alors quel que soit x, on a quel que soit x1 jusqu'à E jusqu'à xn appartenant à E يمكن لنا نكتبوه على الشكل، يمكن لنا نكتبوه على الشكل x est égal à la somme ديال 1 حتى n ديال x i e i. alors d'après l'inégalité triangulaire et l'homogénéité de la norme اش يمكن لينا نستنتجو لا نورم دو اكس اللي غنكتبو على هاد الشكل هذا. هادي تري امبورطون، هادي حاولوا تعقلوا عليها مزيان حقاش كتستعمل بزاف في لي زيكزارسيس توجور. هادي كتستعمل بزاف الحوايج كتستعمل فيهم هادي. دونك دابري لينيغاليتي تريونغولير اي ليموجينيتي دو لا نورم ان دو اكس ايت ايغال سا، حولنا ليكريتور ديالها لا باز ايت ايغال لا نورم، درنا والو غيرنا الترميز ديال لا نورم ايتيغالا. هادي استعملنا لي تريونغولير اي ليموجينيتي، بمعنى شنو استعملنا هاد الجوج هاهما. فوالا خدينا هذا فرقنا عليهم لا نورم، يعني على هاد بلوس دخلنا لوسط لا نورم استعملنا التريونغولير لينيغاليتي تريونغولير. فوالا الا دخلنا لا نورم بين جوج بلوس راه كيولي انفيريور ايغال عندنا لا سوم، الوغ بلوس اللي عندنا دونك كتكون انفيريور او ايغال. الا كانت انفيريور ايغال عندنا اكس اي ابارتونون ار كيلكو سوا اي، الوغ اكس ابارتونون ار ان يعني اكس اي ابارتونون ار، الوغ اش عندنا؟ الا عندنا اكس اي ابارتونون ار غنستعملو ليموجينيتي هي هادي. واضح؟ وغتعطينا هاد الكريتور هادي. الوغ هاد الكريتور هادي اكس اي راه هذا توجور انفيريور كو لو ماكس ديال اكس اي اللي هو لا نورم في لانفيني اللي كيتكتب على هذا الشكل هذا، وكنشدو هذا كنرمزو ليه ب ام
وكنخلو لها النورم هي حقاش ان ما عندهاش علاقه بان. واضح ما عندهاش علاقه بان، هادي توجور كتبقى هي ما عندهاش علاقه بان. الوغ لا نورم دو اكس اللي هو هذا لا نورم دو اكس هو هذا ثلاثه غير عاودناها وغيرنا ترميز صافي. دونك لا نورم دو اكس انفيريور تيغال ام دو لا نورم دو اكس في لانفيني. غنحاولوا نشدو هاد اكس نعوضوه باكس موان ايكغيك. الا عوضناه باكس موان ايكغيك غتعطينا هادشي، وهادي راه خرجنا دابخي لا بروبريتي بريسيدون. فوالا ها هي لا بروبريتي بريسيدون. اش كتقول لنا؟ كتقول لنا هذا يعني هنايا كنعوضو غير باكس موان ايكغيك، اكس موان ايكغيك هي هادي، وهذا عندنا هنايا كي داير انفيريور كو هاد ليكريتور هادي، كنحطو هاد ليكريتور هادي هنايا وكنحطوها انفيريور كو هذا، يعني هادي كتابه كنختصروها بهكا. وهذا هو ليكريتور ديال لابليكاسيون اللي مشيت تزيين الوغ لا نورم لي نورم بيان كونتيني دون او دي ديمونسيون فيني. الوغ كندوزو واحد بيتي تيوريم، هذا هو البروف ديال ليما ديال ليم. كندوزو بيتي تيوريم كتقول لنا tous les normes dont E espace vectoriel normé sur R aussi sont équivalents. جميع les normes اللي كاينين في E يعني espace vectoriel sur R aussi sont équivalents. هنايا البروف ديالها شويه معنكش، يعني خصنا اولا نعطي واحد الخطوه حتى باش ندرسو البروف ديالها. اول حاجه غنديرو في البروف هو غناخدو E وندرسو لي نورم في او ان اسباس فيكتوريال نورمي سور ار واش سون ايكيفالون ولا لا. عاد نشوفو تستي خصنا نجي مونطريو هادي، عاد نجي مونطريو هادي حقاش دروكا قالوا لينا وي يعني لا ريبونس اي بوزيتيف. دونك او اسباس فيكتوريال نورمي سور ار غنشوفو اولا هاد ليسباس، عاد غنشوفو هاد ليسباس. نبداو اولا بهاد ليسباس باش نعرفوا هاد ليسباس واش لي نورم سون ايكيفالون او ان اسباس فيكتوريال نورمي سور ار. خصنا نشوفو سور ار 1 ار 2 ار 3 ار جوسكا ار ان. حنايا الا بغينا نشوفوها هنايا غنبقاو ما غاديش نكملو. باش نبسطوا هاد المساله هادي قرينا شي حاجه في الالجبر 2 كتسمى الا كان جوج اعداد، ولا في الالجبر 3 الا كانوا جوج اعداد سون ايزومورف، جوج مجموعات باردون سون ايزومورف، جوج انسومبل سون ايزومورف، الوغ اش كنديرو؟ كنقولوا على ان اي ابليكاسيون ولا اي لوا فوالا ولا اي لوا ولا اي غولاسيون كاينه في واحد لونسومبل راه كتحول لينا مع المحافظه على الخصائص، حقاش ليزومورف يعني كيحافظ على الخصائص ما كيغيرش الخصائص ديال اللغه من الى انتقلنا من واحد لونسومبل لواحد لونسومبل اخرى. داكشي اللي غنديرو هنا بينو هي ان او و ار ان سون ايكيفالون سون ايزومورف باردون. تري فاسيل هادي راه غتبين غير على انها هي ابليكاسيون لينيور فاسيل، وغتبين على انها بيجيكتيف جوستومون سا ابليكاسيون لينيور بيجيكتيف كيعطيك ايزومورف. وانت دنيتي من مجموعه من يعني من بزاف ديال الخدمه. الوغ اش غيبقى لك تبين بان جوستومون لي نورم واش ايكيفالون سور ار ان ولا لا، وهادشي اللي غنجي مونطريو. دونك غندي مونطريو دابا على ان دونك تري امبورطون هادي دائما تذكروا باننا كنخدموا في دي ديمونسيون فيني. راه ليم اللي سبقنا والتيوريم راه دو جور كنخدموا في دي فيني ديمونسيون فيني باردون toujours كنخدموا في ديمونسيون فيني. دونك بروميير كا غنشوفوا او ايكال ار ان. On va montrer que n est équivalent à la norme plus l'infini la norme plus l'infini. Soit نوضعوا واحد h ولا on pose واحد h est égal à la norme plus l'infini est égal à 1 ديال x quel que soit x appartenant à r n. هادي اش كتعطينا يعني لا نورم بلس لانفيني هو السوب ديال اكس بارطونون هاد لونسومبل هادي 1 موان زان بحال الا قلتينا النورم لا فالور ابسولي ديال اكس الوغ اكس فين كاين دائما كيتساوي الموان زان 1. دونك غناخذوا لا سوب ديال هادي ديال اكس اي، وهذا فين كاين يعني اكس اي شحال من مره فين كيكون هاد اكس اي؟ كيكون اكس اي موان زان حتى ل 1 يعني موان زان حتى ل 1 ان مره، يعني هادي كاين فيها من موان زان حتى ل 1 ان مره، يعني بحال الا درنا موان زان حتى ل 1 على بويسونس ان ولا درنا هكا كنديرو هكا باش تكون بسيطه.
est un compact. هذا compact علاش هذا compact parce que هاد justement هذا compact moins زائد حتى ل 1 compact il est fermé borné alors est un compact هذا هو الcompact fermé borné حقاش fermé borné كاين عندنا واحد لا لوا قريناه في l'analyse 1 كيقول لنا la multiplication ديال plusieurs دي compact est un compact alors هذا كلشي راه compact واضح دونك حيت compact راه بوغني alors اي ensemble كاينه وسط هذا راه بوغني دونك هاد اش قلنا كاينه وسط هاد الكومباكت alors هاد اش راه بوغني alors اش اي بوغني sur ار ان واضح دونك اش بقى لينا بغينا حنا نبينو دروكا بان اش هاد اش est un compact باش نخرجوا لا كونتينيتي ديال ان فيها واضح من بعد نشوفوا ليكيفالون حقاش ليكيفالون من لا كونتينيتي غنخرجوا ليكيفالون الو عندنا لابليكاسيون هادي اللي كتعطينا من اكس حتى الاكس بلس لانفيني يعني حتى الاكس في لانفيني يلا عندنا لا نورم في لانفيني اي كونتيني دابخي اللي دوزنا دابخي هاد لو ليمات اللي دوزنا دونك اف موان 1 دو 1 est infirmé حقاش شنو هي اش هي اف موان 1 دو 1 هي هادي اش est infirmé de R value واضح خيف هاد الشعير درنا واحد لانسومبل كونتيني وقلنا على ان اسميتو ديالها غيكون فيرمي حقاش كونتيني الو اش اي فيرمي سور ار ان واضح الو اش اي فيرمي سور ار ان حقاش هي هادي هي اش الو اش اي فيرمي سور ار ان دو اش اي ان كومباكت علاش حقاش فيرمي بوغني ها هو فيرمي ها هو بوغني الو اي ان كومباكت on a n est continu sur Rn. Alors, quoi? n est continu sur la compacte H. Voilà, n est continu sur la compacte H. H ديما Rn. واضح. Donc, n est borné sur H, pardon. Sur H. حقاش هاد H est compact, alors H est borné, alors n continue dans H, alors n est borné. sur H يعني غيكون ضمن H الو حيت كاين حيت ان بورني سور H يعني غيكونوا deux éléments m grande m et petite m dans R étoile plus à la puissance 2 tel que m inférieur ou égal à n a inférieur ou égal à m quel que soit a appartenant à H exception de 0 Rn هاد زيرو راه ماشي ديال زيرو العادي هادي زيرو ار ان يعني كي قلتي زيرو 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 حتى الار ان حتى الان زيرو يتيكال اش علاش حقاش قلنا لي نورم توجور بوزيتيف الو الا كانوا لي نورم توجور بوزيتيف راه اصلا خرجه فيهم زيرو دونك اون بوز كنحطوا هاد ا كنعوضوها باكس سور لا فالور ابسولي دو اكس يعني لا نورم دو اكس باردون في l'infini واضح alors m inférieur que هذا لا نورم هو هذا دو هو هذا كنعوضو ولا النورم يمكن لينا نقسموه بحال الفالور ابسولي يمكن لك تقسموه على هذا ويمكن لك تقسموه على ولا نورم على نورم كيعطيونا واحد لا نورم اللي هي هادشي كامل غنضربوه في بلس لانفيني وهادشي كامل غنضربوه في بلس لانفيني الوغ هنا غتولي عندنا بلس لانفيني وهنا بلس لانفيني وهنا غتبقى لينا اكس الوغ deux les normes sur R sont équivalents. Voilà. هذه هي la définition ديال l'équivalent. هي هذه. واضح. دونك حنا دروكا درنا البروف جوستومون في ار ان. دونك في شاك كيلكو سوا ان راه هذه صحيحه حقاش بينا على انها ايزومورف. الوغ اش بقى لنا السي. نشوفوا السي دابا كيفاش غنديروا ليها نفس الحاجه اللي درنا الاخرين غنديروا لسميتو لان. مادام قلنا ان سي او و ار ان سون ايزومورف الو اي حاجه كتطبق من او حتى الار ان غتطبق من او حتى الار دو زين ولا كنطبق من ار حتى الار دو زين راه يكفي اننا نبينوا بان من ار دو زين و سي ان سون ايزومورف راه نفس لا لوا كيطبق فيهم راه كيحافظ على نفس الخصائص كيحافظ على نفس الخصائص الو اللي مهم دروكا خصنا نبينوه نفس الحاجه اللي درنا في الاولى اننا نبينوا على انه سون ايزومورف
نبينو على أنه إيزومورف إغ 2 إن و سي إن. يمكن ليك تاخد إغ 3 إن إغ 4 إن إغ إن، إنما في سي كيتعرف دائما إغ 2 إن حقاش كنديرو أ بلوس إي بي، يعني فيه دو زيليمون دون إغ. واضح؟ دونك كنحطو هاد لابليكاسيون هادي سوا اف اي إغ على بويسونس 2 إن vers si n x y vers z est égal à x plus y est égal à combien? Est égal à x1 plus y1 x2 plus y2 jusqu'à xn plus yn. واضح؟ هذا هو لابليكاسيون اللي غنخدمو عليه. وهذا باش تبين على انه إيتا لابليكاسيون لينير راه ما سالوها. غتحضر واحد اللاندا هنايا، واحد اللاندا هنايا، واحد اللاندا هنايا، واحد اللاندا هنايا، وغتجمعهم وغتعطيك اللاندا زي. الوغ انت خرجتيها، يعني اف دو اكس ايكغيك كيساوي اف دو اكس ايكغيك اف دو لاندا اكس فيرغول لاندا ايكغيك كيساوي لاندا اف دو اكس فيرغول ايكغيك. ها الاولى خرجتيها من هنا، وغتاخد لاصوم ديال جوج اعداد اكس بري اكس ايكغيك و اكس بريم ايكغيك بريم وتجمعهم وتشوف الصوره ديالهم واش كيتفرقوا، غتلقاها ديريكتومون. يعني سون ديفيكولتي راه ايطان ابليكاسيون لينير. وباش تبين على انها بيجيكتيف راه حتى هي فاصيل. علاش؟ حقاش عندنا لينيك، عندنا هاد لينيك هنايا، هاد لو سول اليمون هنايا، وكيمكن لينا هذا على اننا نقولوا ايطان بيجيكتيف، حقاش هذا هو لا ديفينيسيون ديال بيجيكتيف هو هذا. كار كيلكو سوا زيد ابارتونون سي il existe une unique. هاد اونيك هو يخلينا البيجيكتيف تكون سهله. اكس ايكغيك ابارتونون ار كاري تيل كو زد اي تيغال اكس بلس اي ايكغيك. وكاين ما كانتش يعني اونيك غتكون غير سورجيكتيف، غير خصنا نبينو على انها انجيكتيف. ولكن دابا حيت عندنا اونيك راه بيجيكتيف الي فاسيل ا تروفي. دونك على بركه الله في الحصه في الفيديو الجاي ان شاء الله غنشوفوا دي زيكزامبل، ومن بعد غندخلوا للبرودوي سكالير ان شاء الله، وغنديروا دي زيكزامبل فوندامونتو عليه، حقاش مهم بزاف. كاينين لي بروف اللي كيخدموا به، وكاينين لي بروف اللي ما كيخدموش به، على حسب لي فاكولتي اللي فاش كاين نتايا وعلى حسب البروف ديالك. دونك استودعكم الله لا جل تضيع ودائعه. حياكم الله ووفقكم الله في الدراسه ديالكم.